متابعين ديال الزوينين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير العزاز، بالصحيحه والهنا مع ميماتكم وليداتكم وخوتكم وخواتاتكم. وشكرا، كنشكركم بزاف بزاف على الكومنتات الزوينين، على السؤالات اللي تسولوا فيا الكومنتات. يا والله يحفظكم الزوينات ديالي والزوينين، والله يحفظكم كاملين العزاز ويسهل عليكم الله كاملين العزاز. شكرا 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 بزاف. ايوا اختكم راه كتقرص الخبيزات، تبارك الله، ضروري من الخبيزات، ضروري ضروري. ايوا نتوما مع اختكم مع الخبيزات. ايش كتعاودوا بخير؟ يعني نتمنى تكونوا بخير وعلى خير العزاز. نتوما مع اختكم بارطاجيو الفيديو وخليو لي البصيمه وديروا لي اشتراك في القناة، والله يسهل عليكم. وشكرا على المساعدة ديالكم، والله يحفظكم ليا العزاز الغاليين. كنعطي التحية اسماء من الكاميرا، هي اللي كتشد عليا مسكينه التليفون. التحية. السلام عليكم متابعين ديالنا، كنتمنى تكونوا بخير على خير وصحة جيدة ان شاء الله. الا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش خليونا لايك وتعليق زوين فحالكم، وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش ديما يبقى يوصلكم الجديد. وكنبغيوكم كاملين، كنبغيوكم كاملين العزاز. تحية ليكم من عند اختكم فاتحة. يا اختكم فاتحة كتقرص نصب الطوايجين العزاز اللي قسم الله دايرة. وحنا تنقرصوا في الخبيزات نطيبوهم نتوما مالين الخير. كنبغيو نشتركوا معكم النهير ديالنا وشنو كنديروا وشنو كنعاودوا. ها نتوما مالين الخير. درت تبارك الله طرحه تاع الخبز، ها هما العزاز الغالي. انا نغطيهم يطلقوا شوية ونرجع نخبطهم. ها نتوما العزازات، ها نتوما الخدشه حدا اختكم. باش تقضي الغرض شتي، هاي حدايا الخنشه. ها نتوما العزاز نغطيهم. ها نتوما خوتي، ها شوف البوطاجي اش باقي داير. شوف شوف كاين شوف اختكم، شوف ما كاينش الماء باقي ما جاش. انا عاد عمرت الماء، صار طويجين اسماء. ها هو طويجين العزاز. شو الحارة، شو الحارة. صار طويجين العزاز بلا دجاج بلا حتى حاجة. الدجاج ما بقيتش العزاز حملته والله، الا اللحم ما عنديش الدجاج ما حملتوش. ايوا درتو هكاك. ايوا انا دابا غنعاود نخبط الخبيزات. ها هما القادم طواجين هو تيطيب ونطيب الخبيز لوليداتي. ايوا الله يحفظكم العزاز. ها نتوما العزازه كاين خبط وقرص. يا الكرش المسخوطه واش دارت فينا يا العزاز. يا تجلس على السرعة نكرت الخير، تجلس على السرعة بلا ماكله تقول عمرك ما كليتي. شتي الكرش كتنكر الخير العزاز. ايوا حنايا ضروري نديرو لها خطره، نخافو لا تنكرنا. ها نتوما العزازه خافو كرشنا تنكرنا، كرشنا يا العزاز دينا لجهنم ولا ما نطلعو فيها. حيت قال لك راه كتعطي الحساب والعقاب. ها انتم ها الخنشه فرتن البوطاج خاصكم راه محنا غير خناشي. لا ولكن هذا طحين وهذاك راه الزرع. القمح كلش كيقول لي العزاز، تيقول الزرع شتي القمح، القمح الزرع فارينه كلشي. ها انتم هايا ماما كطبطب كنلعب ولا ما لعبت راه ما درت والو. شحال هذا ما لعبنا، هما لعبوا هي العزاز، نلعبوا مع كروشنا. ها حياني ها ندير وحده فوق وحده باش قدني تبارك الله، صدقتني الطابله. انا درت وحده فوق وحده يا العزاز ما تقدش. خليونا اللايكات، لايكات خوتي وال partage. يلا العزاز عاونوا خصكم في القناة، الله يسهل عليكم. راه خصكم ما عندها زهر في هاد اليوتيوب، عاونوها في هاد القناة الله يحفظكم. بارطاجي ليها وتقادد ان شاء الله بفضلكم العزاز، والله بفضلكم واللايكات زوينين ديالكم والكومنتيرات وكلشي. الله يحفظكم ليا على المشاهدة الفيديوهات. شكرا العزاز. واللي ما قالش يتفرج ليا في الفيديو عايد يدير الفيديو ويخليه حداه ويخليه يدير الفيديو على خاطرو، واخا ما يتفرجش فيا العزاز، عايد يدير الفيديو وخليه يدوز. راه فضلكم العزاز هاد القناة غتبارطاجيو ويشوفوها الناس غيتعرفوا علينا. خليونا اللايكات. اللايكات ديالكم، هانتوما عزاز وغاليين. انا غادي مع الخبز. ها اش كاين بالك؟ قال لك البوله تا وحده مبغاش تشعل. راه الضوء قليل، عاد الضوء هكا كيديروا ديما، عاد الضوء ماشي بحالها. يلا بلاتي اسمع. خليونا خوتي اللايكات بالفضل ديالكم القناة ديالنا غتكبر. خليونا اشتراك باش ديما يبقى يوصلكم الجديد. باقا ما ساليت الفيديو عندي معاك مع تقراص. كاين عا كراس وخبط. ها يلا تبارك الله درت على نتاع الخبز باش كيبقى ندير الخبز العزاز. كاين مع النهار تردت نعجن تكون مريضه ومع الثقل. ايوا واش غندير؟ صافي انا سليت. ها انا عطاها الخبز ها هي سالات كراس ساليناه. نهزو هاد القصريات القفه. ها هما المعطاشنا. باش غنديرو؟ فين اولي؟ جيبي عندنا اولي من برا، جيبي نور. اوني اعتق. زيد زيد زيد، خلي البو الطفايه باش تشعلك عندك. ها كله فهمو. انا عند سيرتي. ها انتما العزاز انا دزت انا عندهم معنا. شفتوا؟ هاكا نضلو نهار كامل. الطاجين هنا كيطيب. هاكا نضلو نصب الطواجين. عجنت العجينة كرستها المواعن. ايوا صافي كلات. الله يلمحنا. هانتوما هذا هو حالنا. ها هكا تنضلو. ها ستاني المواعن. انا ستاني المواعن شوية ثاني نشعل الفران. عجب ثاني الخبز. ايه صافي غادا هكاك نضلو بحال هكا نهار كامل. يلا العزاز بلا ما نطول عليكم الفيديو، الله يسهل عليكم والله يحفظكم ليا العزاز. كل من خلاه كلمة زوينة بحقي، ومن خلاه هذا ليا لايك، ومن خلاه يجعل ربي يسهل عليكم كاملين العزاز. الله يحفظكم ليا كاملين في الكومنتات الزوينين كلهم كتقرا ليا بنتي. ها انتم شفت معاهم الغالي والعزاز ما كاينش الماء. ها انتم يلا انتم يعني يلا خوتي السلام عليكم. ما نطولش الخدمات، نطول الفيديوهات باش تفرجوا ليا فيهم شاهدوهم. اللي ما قالش يخلي لي على الفيديو يدوز، الله يسهل عليكم. خلوا لي على الفيديو يدوز، راه كيتشاهد الفيديو عا وحده واخا ما تفرجوش فيه. الله يحفظكم العزاز. باش نحركوا ليا الفيديوهات شوية. ها نفهم يعني. يلا كتبوا لي شكون اللي تاهي واقع على هكا النهار كامل مع المواعن. يلا العزاز انا دابا غنمشي نطيب ثاني الخبز. ايوا عطيت الطاجين ثاني نحط نتغداو. ايوا هاد النهار داير صافي هادوك. يلا بسلامه عليكم، تهلاو حتى الفيديو اخر ان شاء الله. كنبغيوكم كاملين. شكرا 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 بزاف حضوركم معايا العزيز، الله يحفظكم، كنشكركم. سلامه. يلا تلا انا كنغسل المعينات مساليهم باش نطول عليكم العزاز. الله يحفظكم الله يحفظكم الله يحفظكم بزاف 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 بزاف. شكرا على الكومنتات زوينين.